راهو أكبر صعوبات تجاوزناها، والهيئة قاعدة تنفذ إلى الوثائق والأرشيفات اللي تحتاجها في القيام بأعمالها، والحمد لله يا ربي تونس عندها ما يكفي من التوثيق اللي تخلي كشف الحقيقة أمر ممكن وسهل.